لله من أسمائه تسعون وتسعة من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة إحصاؤها في العد ثم الفهم ثم الدعاء يا محب العلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتنا الكرام، أسعد الله أوقاتكم وبارك في أعماركم وجعلنا وإياكم من خيرة عباده الصالحين. اسم الله سبحانه وتعالى السميع من الأسماء الواردة في كتاب الله الكريم غير ما مر، اسم عظيم يجعلنا نؤمن بقرب ربنا وبإحاطته سبحانه بعباده وبعلمه العظيم الذي لا يخفى فيه عليه خافية. اسم الله السميع أنه عظيم السمع، وسمعه سبحانه وتعالى يسع الأصوات كلها فلا يغيب عنه صوت، ولا يشتبه عليه اللغات، ولا تختلط عليه الأصوات، ولا يغيب عنه من كلام ومسموعات خلقه شيء سبحانه وتعالى. يسمع ما يسمع وما لا يسمع عند خلقه، يسمع السر والنجوى، ويسمع دبيب النملة السوداء على الصفات الصماء في الليلة الظلماء سبحانه وتعالى. يسمع ما يتحدث به الناس، وما تدور به المجالس، وما يهمس به في الآذان، بل يسمع جل وعلا حديث النفوس وخطرات القلوب، لأنه سميع جل وعلا. سمع ربنا عز وجل سمع علم وإدراك، في مثل قوله تعالى: والله يسمع تحاوركما، لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، تعالى الله عما يقولون. وسمع ربنا سمع إجابة، سمع قبول وتحقيق طلب ومراد. ولهذا يقول أحدنا في صلاته إذا رفع رأسه من الركوع: سمع الله لمن حمده. فذاك أوان يعطي الله فيها الحامدين، ويجيب فيه الشاكرين، ويكتب أجرهم ويجزل ثوابهم. سمع ربنا أجل من أن يوصف أو يحاط في عظمته وإدراكه، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. نؤمن يا كرام، يا أمة الإسلام، بأن لنا ربا سميعا، فيزيدنا هذا إيمانا بعلم ربنا وقدرته وإحاطته، فيكون أحدنا أحفظ للسانه وفلتات كلامه، وأن يرعى حق الله عز وجل ويحفظ حدوده في جارحة اللسان. اسم السميع يجعلنا أكثر قربا من الله، ونحن نشهد موقف نبي الله الخليل إبراهيم عليه السلام وابنه إسماعيل عليه السلام، وهما يبنيان هذا البيت العتيق. وبعدما أتم البناء: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما أعظمه من اسم يتوسل به إلى الله في مقام عظيم وأمر جليل، إنه الله سبحانه وتعالى سميع عليم. فسبحان الذي وسع سمعه الأصوات، ما أعظمه من موقف مهيب تحضره قلوب المؤمنين تعظيما لله، وأن سمعه عظيم سبحانه كسائر أوصافه عظمة وجلالا. عندئذ نشعر أننا أكثر صيانة لجوارحنا، وحفظا لألسنتنا، وقربا من ربنا عز وجل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أنت ربنا ومولانا، سبحانك وبحمدك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت. دعاء عبادة هو الثناء له، مع سؤل حاجة دعاء المسألة.